احمد طبعا بتاع زي ما انتم بذمتك، شايفين شوف المنظر عامل ازاي، والله العظيم يعني بجد خيرات ما شاء الله. جيناكم من فلسطين يا جزائر نور العين. وجبات السحور بتبرع سخين كريم من محسنات ولاية الشلف. والله لن ينسى عبدا إذا أعطى، ما شاء الله والله لن ينسى. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بكم حلقه بجيش الترندويه، اهلا بكم يا غاليين، فيديو من قناه الترندويه، معاكم ابراهيم البيج بوس بتاع الترندويه. صوم طيبين بمناسبه اقتراب شهر رمضان. طبعا يعني للاسف فلسطين حاليا محاصره زي ما احنا عارفين، اكتر من 2 مليون شخص محاصر في غزه من غير الاكل وشرب ولا اي حاجه. ففضل الله الجزائر قدرت انها تعمل يعني حاجتين بجد انا بوجه لها كل الشكر والله. اكتر من مليون وجبه، تخيل الجزائر واليوم 46 جمعيه البركه الجزائريه تنظم مشروع المليون وجبه لغزه. مش بس كده، تاني حاجه في فيديو من قناه اسمها صن اوف غزه يعني ابن غزه، بعنوان نحبكم بزاف، وصلتنا افخم مساعده من الجزائر. هنشوف دلوقتي يعني فرحة يعني الشعب الغزاوي بمناسبة هذه المساعدات الجزائرية في رمضان. طبعا رمضان يا جماعة يعني هو شهر الخير والسحور زي ما احنا فاهمين، فالأكل بيكون إلى حد ما محتاج ناكل أكل نظيف وأكل كويس. فالجزائر بفضل الله لم تتهاون في هذه الجزئية، بقول لك بتنظم أكتر من مليون وجبة سحور لغزة. مش بس كده، شوف كمان بقى فيديو من بيوزعوا كده زي شنط رمضان. هنشوف شنطة منهم من قناة فيديو اسمها ابن غزة بعنوان وصلتنا أفخم مساعدة من الجزائر. هنشوف محتوياتها إيه وكمان مقتنياتها. ترندوا بإذن الله محمد صلى الله عليه. تاني حاجة بإذن الله الفيديو ده باللايك والشير. بجد القناة للأسف خدت إنذار، فلازم نقنع اليوتيوب إن فعلا القناة دي ترندوية لها متابعينها وجمهورها. تيجي إزاي ترندوي؟ لايك الفيديو وشير، ده أكبر حاجة هتساعدني إن اليوتيوب ما يعملش يعني أي بلوك للقناة ويسيب القناة ويعني سوى نشطة. فبعدين الفيديو ده ادعموا باللايك والشير عشان بجد القناة معرضة للخطر، فدعمك ليا وللقناة جيش الترندوية هو اللي يخلي اليوتيوب يعني تاخدش أي إجراء مش مظبوط مع القناة. فبعد إذنك الفيديو ده ادعموا باللايك والشير، اللايك للفيديو والشير بعد إذنك ساعدني اساعد الترندوي. يلا بينا يا ترندوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون يا اخوان؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. طبعا اليوم بداية فيديو جديد من 5 يوم رمضان. وصلتنا مساعدة أفخم وأفضل وأجمل مساعدة وصلتنا لحد الآن في بيتنا. زي ما انتم شايفين هذه مساعدة وصلتنا من دولة الجزائر، دولة الحب، دولة القلب، هي دولة الجزائر، من جمعية البركة الخيرية. مسعد شكرا بخير. للجزائر على هذه المساعدة القيمة، على مبادرتهم. اتفضل يا باشا، اللي كنت بتقول الجزائر بتاعت كلام وشعارات. اتفضل شوف كمان شويه، اصلا مليون وجبه، متخيل الرقم؟ اتقل بس عليا اللي عملته الجزائر بتاعت شعارات. ها ماشي. ان شاء الله يا رب. قبل ما نفتح المساعدة لا تنسوا صلاة على محمد، حطوا لايك على الفيديو، عليه الصلاة والسلام. القناة وشاركوا البث عشان نوصل لأعلى مشتركين إن شاء الله، وأعلى جمهور وأعلى متابعين على قناة ابن غزة. بحبكم كثير. كمان لا تنسوا حبايب على روابط الجوفرمي وبايبال اللي حاب يساعدنا. احنا ربنا يجزيه الف خير ان شاء الله. حاب يساعدنا يعني في بناء يعني هذا من بيتنا ونمشي حياتنا مستقبلية ان شاء الله. بنقول لكم شكرا جزيلا لكل واحد بر عنا، كل واحد ساعدنا. وهي الروابط موجودة على الوصف، وحابب يساعدنا يساعدنا. يلا نشوف المساعدة. شوف بقى محتويات الشنطة الرمضانية. جمعية الخيرية، البركة الخيرية للجزائر. شكرا للجزائر، شعب 1.5 مليون شهيد. ربنا يجزيكم ألف خير. خليها هنا. طبعا زي ما انتم شايفين شنطة فيها خيرات. طبعا أول شيء اللي هو الزيت السيرج، وصلنا كمان ما شاء الله ده حلو. وعندنا هنا كرتون الشاي، شاي النفل. في عندنا هنا اللي هي السمنة الروابي زي ما انتم شايفين، يعني كبونة فخمة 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 جدا. في عندنا هنا الزعتر، الزعتر كمان من أفضل الفطور الغزاوي والزعتر. يعني الجزائر بيعرفوا عاداتنا وبيعرفوا تقاليدنا، لهيك هنا مساعدة هذه. وهي هنا عندنا جبنة زي ما انتم شايفين ما شاء الله. وفي عندنا هنا لحمة روزان، هذه لحمة بقرية. لحمة في بقر. عندنا هنا كمان اللي هي عجوة. هذه العجوة احنا ان شاء الله كعك قبل نهاية شهر رمضان ان شاء الله. والله يعني شنطة جميلة. هنا سباكيتي ان شاء الله اليوم راح نعمل كمان يعني فطورنا هيكون مع
تابعونا. تحياتي بجد يا جماعه، والله بجد احلى حاجه بتعجبني ان اصلا جمعيه البركه الجزائريه بتشتغل بمساعدات الاهالي وكمان الدوله، بس النسبه الاكبر من هذه النشاطات الجمعيه جايه من مساعدات الاهالي الجزائريين، يعني الشعب نفسه هو اللي متبرع بهذه التبرعات. ربنا يحفظهم ان شاء الله، يكون في ميزان حسناتهم باذن الله. مكرونة أشكال والوان. شكرا للجزائر، كتر الله خيركم يا رب، ربنا يجزيكم الخير. وأهم شيء الكرونة هي مساعدة، زيت الزيتون هذا أفضل شيء وصلنا كان في المساعدة. شكرا للجزائر على راس الله. وعندنا هنا جبنة الصفراء زي ما شايفين، هذا كمان للسحور. هذا عندنا حمص ولحمة. يعني كرونة مساعدة فخمة. مكان سباكيتي. وكان هنا هي التطلي زي ما شايفين. مربى الف بحس ان انت فاتح سوبر ماركت صغير. ايه يا معلم ما شاء الله، يعني لبن وزيت وعسل ومربى، ايه ومكرونه ومسبكتي ولحمه وما شاء الله وجبنه وشاي وزعتر، ايه الحلاوه دي؟ اه بص والله تحس ان ده يعني تحس ان هو كشك صغير او سوبر ماركت على صغير. ما شاء الله كيسه محندقه بس فيها خيرات كتير. يعني هذه أكبر غرفة كهرباء تصنع. وعندنا تونة كل أنواع الدول الغذائية موجودة فيها. هاي التونة. وعندنا هنا طماطم اللي الصلصة. هاي كمان لحمة وهاي فول. لحمه طبعا وفول زي ما بس انتم امبارح شايفين شو المنظر عامل ازاي، والله العظيم يعني بجد خيرات ما شاء الله. هاي هي مساعدة وصلنا من يعني ده في شنطه واحده، انت شكرا متخيل؟ للجزائر على المساعدة. إن شاء الله ربنا يجزيكم ألف خير. إن شاء الله يا ربنا يحببنا فيكم أكثر وأكثر إن شاء الله على وقوفكم ومساعدتكم للشعب الفلسطيني وخاصة قطاع غزة. وأنا راح أهنئ أهل الجزائر وأحكي لهم أحلى أغنية باسمها واسم دولة الجزائر. جزائر جزائر ايوه جزائر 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 جزائر. جيناكم من فلسطين يا الجزائر نور العين. جيناكم من فلسطين يا الجزائر نور العين. احنا شعب الجبارين بنحبكم يا الجزائر. الله. جزائر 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 بنحبكم بزاف. هاي رسالتنا اليوم. ده بقى الترنداوي الفيديو التاني اللي هو خاص بيه او مشروع تبرع الشعب الجزائري من ولاية الشلب بمليون وجبة سحور. مليون وجبة ما شاء الله، وان شاء الله يكون في ميزان حسنات من تبرع بهذا الرقم الضخم. مليون وجبة ما شاء الله من الجزائر لحبايبهم في فلسطين وفي غزة. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا اليوم المبارك الخامس من شهر رمضان الكريم، ما زالت جمعية البركة الجزائرية مستمرة بحملاتها الكبرى وهي تقديم مليون وجبة سحور. اليوم ننفذ 1000 وجبة سحور أخرى بتبرع سخي كريم من إخواننا الكرام محسني ومحسنات ولاية الشلب. سأل الله تبارك وتعالى أن يجعل ذلك في موازين حسناتهم يوم القيامة، وأن يخلفهم عما قدموا خيرا في أموالهم وأولادهم. مزيدا من الخير، مزيدا من العطاء في هذا الشهر الكريم. جزاكم الله خيرا، رفع الله قدركم، كتب الله أجركم. كن خادما لنا، ما شاء الله كن بذل المعروف. مليون وجبة، مليون ما شاء الله ما شاء الله بجد والله ما شاء الله يعني خير. نقدم اليوم الدفعة الأولى بعون الله تبارك وتعالى من وجبات السحور بتبرع سخي كريم من محسنين ومحسنات ولاية الشلب. سائل الله تبارك وتعالى أن يجعل ذلك في موازين حسنات يوم القيامة. والله لن ينسى عبدا إذا أعطى. ما شاء الله والله لن ينسى ما شاء الله بجد والله بجد ما شاء الله يعني فيديو فرحني جدا. الدفعة الثانية من وجبات السحور إلى منطقة الشابورة وسط المحافظة بتبرع سخي كريم من إخواننا محسنين ومحسنات ولاية الشلب. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. ما شاء الله ما شاء الله بجد. صادق الإحساس كن قدوة للناس. أثر بهم تراني عليك في المقياس. ابعث لنا الأمال يا باهي الأعمال. غير ولا تحتاج
علنا الأقوى. يعني شوف والله انا مش عارف بجد، انا جسمي اشعر والله، مش لاقي كلام اقول حرفيا. ربنا يجعله في ميزان حسناتهم بجد والله العظيم، مش لاقي كلام بجد اقوله غير كده. ربنا يجعله في ميزان حسناتهم بجد. الدفعة الثالثة إلى منطقة حي الجنينة تبدأ على بركة الله تعالى. إن شئت أن تحيا بعد عن الأخطاء، كن ثابتا بعطاء والله لن ينسى. ما شاء الله عبدا إذا أعطى والله لن طفل زي ينسى. العسل. عبدا إذا أعطى. الواحد مش لاقي، يعني مش عارف يزعل ولا يفرح والله بجد يعني. شوف المرأة يعني ربنا يحفظها، شوف بتعمل ايه، شوف الاكلها بتعمله ازاي. الواحد مش عارف يعيط ولا يفرح ولا يعمل ايه والله، يعني حاجة تحزن بجد. ربنا يحط لهم الله البركه المستعان. ويعطيهم ويرضيهم لما ويسر امورهم، سهل مطلوب وما يضيقها عليهم ولا يحتاجوا بشر ولا يحوجهم لمخلوق، يطعموا من ثمار الجنه ومن اللهم بيت آمين. الرسول صلى الله عليه وسلم. الله عليه الصلاة يكرمهم والسلام. ويعطيهم لهم الأعمال غير ولا تحتار، افعل لنا. وكده ده بيكون انتهى زي ما شفنا يعني بجد. انا والله العظيم مش لاقي كلام اقوله للفيديو، مش عارف افرح ولا ازعل ولا اعمل ايه بجد يعني. اهل الجزائر يا جماعه يعني مهما احنا بنحاول نقلدهم ما بنعرفش. يعني تخيل في تحدي مليون وجبه سحور، مليون يا راجل، مليون وجبه سحور يعني. بجد يعني ان شاء الله ربنا سبحانه وتعالى هو بس اللي هيجازيهم او هيكافئهم بهذا الخير، هذا العمل الخير ان شاء الله. وكمان شفنا المشاريع او الشنط رمضان اللي كانت بتوزع في غزه، شفنا حتى مع في مواطن غزاوي فتحها، كانت محتوياتها كل حاجه يعني زيت مش عارف ايه ده، كشك صغير رايح. فبجد ربنا يحمي اهل الجزائر والله بجد يعني. كل زي ما قلت كل ما نحاول نوصل ليهم لا تلاقي معديك وعامل يعني حاجات متفوق عليك. فبجد ان شاء الله ربنا سبحانه وتعالى هو اللي يكافئهم ويجازيهم خير عن هذه الاعمال الخيره والطيبه. بجد الف شكر لكل واحد متبرع لاهل غزه اللي من الجزائر او من غير الجزائر. بجد ربنا يحميك والف الف شكر ليك، وان شاء الله يكون في ميزان حسناتك باذن الرحمن. والله الفيديو بجد فرحني جدا حقيقه يعني. وضع مأساوي، وضع مأساوي بجد في فلسطين، في اي حد بيقدم مساعدات يعني ربنا يحميه، ربنا يحميه بجد والله. الف شكرا بالنيابه عن كل الغزاويين الجزائريين، الف شكر ليكم، وان شاء الله يكون في ميزان حسناتكم كلكم. تحياتي ليكم، وما تنساش بعد اذنك الفيديو ده ادعمه باللايك والشير بعد اذنك. وده لايك وشير، كل سنه وانتم طيبين. جديد، السلام عليكم.